عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي الفيديو ديال اليوم يلقاكم وانتم بخير وعلى خير. امضر اختي، كاين شي تحضيرات لعيد الاضحى، توجات، تقديه، عطريه، ميعنات. انا كل شوي كل مرة كنخمل هكا بليصه في الدار، ماشي تخمال تخمال، غير جميع تا يفوتي ان شاء الله العيد ونجيب واحد السيدة باش تعاوني، حيت دابا اللي عيطت لها كتقول لي راني مشغولة. قلت صافي تحيد الزحام ونجيب شي سيده تعاوني ان شاء الله وبحول الله. البيت ديال الدراري كل مرة في السيمانة كندير ليه هاد الجمعة هادي، كنمسح الغبرة، كنشوف اللي غتلاح تلاح، كنظم لهم الكتوبه ديالهم، كنبدل لهم الفراش. هكا صراحة هاد السبوره هادي اللور ديالها خاصو جافيل باش يلاه يتحيد واحد ال feutre دار ليه ايوب، داك ال feutre permanent. ايوا j'espère يتحيد، sinon دزت لهاد الروينه، هاد المهزله، هاد الروينه اللي في هاد البيرو هذا. ايوب ما خلى زياد. شوفوا لقيت كيس ديال الحمام، الله يجازيكم بخير، كيس ديال الحمام في وسط البيرو. يا لا لا. المهم ايوب ما خلى زياد مسكين حتى شي histoire ما قطعها ولا كتب فيها ولا هذا. بسلامتهم الوليدات les bébés، راه كيكونوا راكم عارفين كيبغيو يكتبوا يكتشفوا. المهم دوزت هنا l'aspirateur، حيدت الغبرة وداكشي كامل، داك التفرتيت دوزت عليه هكا بداك ال produit. انا داك ال produit الزاج كندوزو على كل شيء. هنا نظمت ليه les histoires، داكشي اللي غيتلاح راني لحتو، نظمت ليه هذاك ديال ال coloriage في جيه وديال les histoires في جيه. ايوا هذا ما كان، هادشي ضروري مع الوليدات مرة في السيمانة باش كتحيدي عليك الروينه، sinon الا خليتهم تجمعوا كلشي صافي مشات. دابا هاد المجرة واخا نظمتو راه كدوز شوية وكيترون. انا بيتهم كنخليه ياخذوا راحتهم على خاطرهم، حيت كيبقى هذاك العالم ديالهم، يعني ما يمكنش حتى هنايا تقول لهم ما ترونوش ما ديروش، mais مرة مرة راه كي كتردي البال نتيا. المهم حبيباتي، لو وصلتوا حتى لهنا ما تنسونيش بال like وما تنسونيش بال commentaire، تشجيعاتكم ان شاء الله وبحول الله شجعوني باش نبقاو نحطوا ثلاثة الفيديوهات في السيمانة يا ربي ان شاء الله. المهم تشجيعاتكم كبيدات ب les likes، les commentaires كيعاونوا بزاف باش كيوصلوا الفيديوهات للناس، كيشوفونا وكيتعرفوا علينا. مرحبا بالناس الجداد اللي انضافوا لعائلتنا والغزالات اللي دائما معايا، الله يحفظكم ليا وينوركم. هنايا دزت باش نبدل لهم les draps. بالنسبة لهاد الناموسيه اللي كيكون التحت ديالها بحال ال coffre كتعاون وكتهز. انا ان شاء الله غادي نبدل الناموسيه ديال البيت النعاس ديالي وغادي ندير فيها coffre. واخا انا دابا هذه اللي عندي وراني دايرة فيها بحال ال coffre ما كتهزش، ولكن التحت ديالها مستغله صراحة كيعاون. وعرفتوا شحال هازه تبارك الله. les mamans اللي غيصاوبوا لوليداتهم نويمسات، راه سولتوني ديك المرة بزاف بزاف. اي tapisserie مشيتي عنده وريه الموديل وراه غيصاوب لك بحالها، غير اكدوا على انه ال mécanisme يكون كيتسمى hydraulique je pense ولا. المهم فاش une fois كتهزيها كيكون واحد النفس كيطلع عليك داك ال mécanisme، ما كيتقلش عليك وكيبقى واقف ماشي كيهبط. ردوا البال مع ال mécanisme يكون احسن حاجة. وخلاص راه التوب يكون anti-tache باش ديك الساعات كدوزي عليه وكل شيء. هنا دزت صاوبت ليه ناموسيه ديالو، دوزت l'aspirateur على الغبرة، les moulures حتى هما كيشدوا الغبرة، حتى هما دوزت عليهم l'aspirateur. l'aspirateur هي يدي اليمنى ومازال كيوصلوني les questions عليها. انا عندي Hoover H Free 100، راه تبارك الله مده من النهار خديتها وانا كنهضر عليها، حيت فعلا تبارك الله ما شاء الله صباره وكتضرب معايا صراحه. طاحت ما مرة ما جوج ما ثلاثه. المهم واحد السيدة مسكينه قالت لي امال باش ما تبقاش طيح ليك فرقيهم، ديري الموتور حطيه ملي تسالي منه وخلي هذيك محطوطه. وفعلا داكشي اللي وليت كندير، الله يجازيها بخير الا كنتي مازال كتشوفي هذا الفيديو. بالنسبة للتجفيفه ما دوزتهاش حيت كنت ليلة قبل كنت مسيقه، وهذه هي النتيجة. البيت هنا الغد ليه كنا مشينا لاكادير، وضروري الا مشيت للسوق الحد ولا بد ندوز عند مناحي البركة. مناحي البركة تبارك الله راه مده وانا كن partager معكم، حيت هذه هي l'adresse اللي كنثيق فيها وكناخذ منها املو، العسل، الاركان، مواد تجميل طبيعية. شوفوا هاد المقطرات خذوهم البنات بعينيكم مغمضين، ما يمكنش، هذا un must have خاصو يكون عندك ولا بد. الاثمنه راها مناسبة وكيزيد الشابي تبارك الله عليه كينقاص في الاثمنه، راه كيتصاوب معكم البنات في الاثمنه. كاين المقطرات بلبان الذكر بالزعفران شعره، وكاين حتى المقطر ديال الورد العادي مقطر على حقه وطريقه. لقيت عنده هاد les parfums. ديال les femmes و les hommes. وخلاص هذا راه كنت بارطاجيتو معكم شحال هادي. زيت ارغان معطر، كاين بالكاردينيا، بالياسمين، بالعود، زوين هذا. قالت لي رجاء ما كيخطانيش. كيكونوا عندهم les testeurs، هادشي باش زوين عند مناحل البركه، testeur، كتمشي وكتيستي الحاجة في يديك عاد كتقرري تاخدي ولا ما تاخديش. الاثمنه اللي كتبان لكم معلقه راه ضروري كينقص لكم محمد وكيتصاوب معاكم. هنا لقيت عنده الورد وبان لي انه كاين ورد ابيض وورد احمر. كانت السيدة كتشرح ليا باللي راه ماشي ملون، وانما كاين ورد احمر وكاين ورد ابيض. يعني داك الزيت اللي كيبان لكم هكاك ابيض، هذاك راه ابيض، راه غير القرعة اللي rose. بيض يعني ورد ابيض، وحمر يعني ورد احمر. عنده جميع les sérums، الزيوت. عنده هذا ديال ال bronzage، غادي نرجع ناخذه ان شاء الله. دابا ورا العيد ما كاين غير التبحار ان شاء الله وبحول الله. هذا ال produit البنات، الناس اللي عندهم l'acné اولا حب شباب، شكرات وليا واحد السيدة قالت لي زوين كيكرم الحبوب. وهنا خلاص راه غتلقاو عنده les sérums، les savons، les gels nettoyants، les crèmes، les gommages. كتلقاو gamme كاملة مكموله، لا من نيله، لا من عرق سوس، لا من ارغان. هاد البينيتان راه كنت بارطاجيتو معكم، هذا رائع ما كيطبعش. دابا راه دار ليه packaging جديد هكا transparent. واللي كيقول مناحي البركة كيقول العسل على حقه طريقه، الجودة ديال العسل ديالو لا يعلى عليها. هنا هاد les gels nettoyants، دابا راه تقريبا 2 سيمانات باش كنت صورت هاد الفيديو هذا، يلاه كتاب يتحط، كان يلاه جاب هادو. هادو خذوهم بعينيكم مغمضين. انا عندي ديال عرق السوس، والله العظيم يا البنات الا كينوض فيا انا الحبوب ديال les hormones، ما كدوش 3 ايام حتى كيكرم. زوين داك ال gel nettoyant. عنده les crèmes كما قلت لكم بال testeur. وهذا راني خديته كما قلت لكم، الفيديو راه شحال باش صورته، خديته وجربته. انا عندي المشكل ديال الروماتيزم، عرفتو راه كيهدن، كديروا به ماساج كيهدن. هاد نخاله القاطونه هادي شكرها ليا الشابي، قال لي مهمة بالنسبة للبنات اللي باغيين ينقصوا في الوزن والناس اللي عندهم القولون العصبي، عندهم الامساك. انا ما خديتهاش، حتى ناخذها ان شاء الله ونبارطاجيها معكم، حيت خفت قضية النقصان في الوزن، انا ما عندي ما نقص. خلاص املوا اللي بزاف منكم بليتكم به، املو على حقه وطريقه، املو مقوم بزيت ارغان، من الشمك والذوق كتعرفي انه ارغان وعسل ديال الليمون واللوز 100%. لقيت عنده هاد مرطبات الشفاه، هذا بال coco، فيه النسمه ديال ال coco، وهذا اللي كتبغي لوين هكا في فمها. وخلاص هادو اختي، هادو ال best-seller، هادو ما كايناش اللي كتمشي وما كتاخذهمش. هاد المعطرات اللي كديروهم في ال diffuseur ولا كديروهم في الدوش. كاين هاد الامساك حتى هما. بانت لي الخلطة الملكية وقلت نصورها لكم. انا هادي فاش يلاه جات ماما من العمرة كنت جيت عند الشابي وراني صورتها لكم اللي خلطها ليها. قالت لي ماما زوينه، كتعطي المناعه، كتعطي القوة بزاف. راه كيخلطها قدامكم البنات. شي حاجة اللي طبيعية 100%، مهمة للمناعه، مهمة للجهد، كتعطي l'énergie. ولقيت عنده الجديد هما هاد املو هادو بمنكهين، يعني بالشكلاط، بهذا كوكتيل ديال اللوز و l'acajou وال pistache، كاين بالزريعه ديال القرعه، كاين ب l'acajou. هنا الزعفران شعره البنات، من احسن زعفران شعره اللي لقيت هو اللي عند محمد الشابي للامانه، وبكل ثقة خذوه بعينيكم مغمضين، حيت فعلا زعفران ديال التلوين على حقه وطريقه. كانوا هاد الامساك حتى هما هادو جديدين، يعني يلاه بانوا ليا عنده، راه غتلقاوهم هكا في حجم كبير. وصورت لكم شوية الجو ديال العيد الكبير على حقه وطريقه، والناس كي يتقداو هكا القنيضرات. انا مازال ما خديت القنيضره ديال العيد، ان شاء الله تناخذها ضروريه، هذيك اللبسه الرسميه. هنا كنا تغدينا ومشينا باش نجيبوا حويجات العيد ديال الدراري وناخذ لهم حويجات ديال الصيف، surtout حيت ما كانوش عندهم. انا راه كيشوفوا الحواله وفرحانين، حتى تقولوا يا البنات امضره واش شريتوا الحولي ولا مازال؟ انا بيني وبينكم مازال، حيت راكم عارفين اللي ساكن في l'appartement راه ما يمكنش تجيبيه مده، كتخنز القضية وكلشي. واخا الدراري بيني وبينكم كيفرحوا، عرفتوا زياد راه يدور ويسول امتى ماما جيبي عافاك. خفت عاوتاني نجيبو يربيو عليه الكبده، و même temps كيما قلت لكم صعيب، واخا البالكون كلشي راه كيكرفس الدنيا، ماشي بحال مثلا اللي عنده السطاح ديالو ولا اللي عنده هكا دار كبيرة تبارك الله. انا واخا كاين السطح وكاين الجيران وكلشي ما نقدرش نحطو، ما نكذبش عليكم، حيت السطح كبير ما مقسمش. هنا جينا LC Waikiki، انا حاولت نصور لكم شي شوية من كلشي. كانوا تخفيضات. ايوب كنلقى ليه le choix في LC Waikiki، كنلقى ليه des articles زويونين. زياد لا، صراحة ما كيعجبونيش الحوايج les flashs ديال زياد، ما كيعجبونيش دوك الرشيمات وهذا style ديال الدراري اللي في 7 سنين 8 سنين بحال هكا. ما صراحة ما كيعجبونيش. صراحة ما كنلقاش ليه le choix. ايوب لا، ايوب اللي عندها les bébés وخلاص البنات عندهم داكشي زويون. هنا كانوا جايبين هاد ال collection هادي ديال les dinosaures زوينه، خديت لزياد حتى هي تنصور لكم. هنا راه كنت كنتسنى زياد باش يقيس، وريتكم ال outfit ديالي وخلاص. ايوب راه محيي، حطيته في ال poussette باش يلا يلا يخلينا نتقداو على خاطر خاطرنا. بالنسبة ل LC Waikiki لقيت فيها هاد ال côté هذا ديال LC Waikiki Home، حاطين هنايا هاد les draps، حاطين مينطات، حاطين des couvre-lits كيما شفتوا، ما هادو بلا مخدات غير تفريشه، حاطين des tapis، هانتوما طابيات ديال الكوزينه، ديال الطواليت عزكم الله، ديال les couloirs. انا ما قلبتش على خاطري حيت vraiment كنت عييت ديال بصح. كانوا حتى المعينات، هاد الكويسات عجبوني، لا هما ولا واحد الكيسان اخرين لا وديت القهوه. عرفت ال qualité ديال المعينات ديالهم كيفاش دايرين، ولكن داكشي esthétiquement زويون غير ديال الحطه وصافي. شوفوا هذا حمقني ديال القهوة زويون. كانوا فويطات، كانوا شحال من حاجه، نخليكم هكا مع شوية ديال اللقطات. وبالنسبة للغد ليه عاد غادي نكمل معاكم حيت وصلت للدار عيانه، نبارطاجي معاكم المشتريات. البنات لقيتوني يلاه غادي نحط الفطور، انا نقول بلاتي نبارطاجي مع البنات شنو خديت من مراحل البركة باش ما ننساش، خصوصا انه بغيت نفطر بهاد املو اللي جبت هذا. البارح راه مشيت دغيا ورجعت دغيا، عرفتو رجعت مهلوكه، داكشي باش ما كملتش معكم ال vlog. المهم مناحي البركة راه كيما بارطاجيت معكم كاين في سوق الحد، والله العظيم البنات ماشي كنبارطاجي غير هكاك، راه انا اي adresse ما تيقاش فيها وعارفه غتحشمني معكم ما عندي ما ندير بها، حيت داكشي كيدوز وكيجي وكيمشي. ثقة الناس بالنسبة ليا مهمه، الحاجة اللي نبغيها لراسي نبغيها للناس اللي متبعيني، الثقة راه مهمة بزاف، الا مشات راه ما كتعوضش. خديت هذا قال لي زوين، زيت المفاصل. انا كما عارفين عندي المشكلة ديال ال sciatique، donc قال لي راه زوين كيحيد الحريق وكلشي، كدير به ماساج. انا غادي نجربو ورد عليكم ونقول لكم كيفاش جاني، خصوصا dernièrement راه ناض عليا عاوتاني ال sciatique في رجلي كيعطيني الحريق ديال بصح. خديت هذا، خديت المقطر ديال الزعفران. شوفوا لداخل كاين الزعفران شعره، شفتوه؟ هذا مقطر ديال الورد زايد عليه الزعفران شعره. كان عندي ديال لبان الذكر، انا نجيبو لك تشوفوا، ها هو جبتو لكم باش تعرفوا شحال كنعشق هاد المقطرات ديالو. شوفوا هذا كان عندي بلبان الذكر، شوفوا راه تقريبا راه ساهل داكشي باش خديت واحد اخر عاوتاني. هذا بلبان الذكر كيعطي واحد النضارة. دابا الصيف داخل، تحطيه في الثلاجة، تغسلي وجهك، ترشي بحال هكا، واعر واعر واعر. والاثمنه ديالو راه عنده مناسبة البنات، اللي عنده واللي ما عندوش يقدر يتقدر راسو. هذا كما قلت لكم هاد المرة قلت نجرب هذا اللي بالزعفران شعره، شفتوا كيفاش كيجي بحال هكا، ملي كنغسل وجهي كنرشو، قبل ما فاش يلا كنفيق كنرشو، كنغسل وجهي كنرشو، زوين كيعطي النضارة، كيحيد ال calcaire ديال الماء، وعنده بزاف ديال الفوائد. هنا بلاتي نخليكم هذاك اخر حاجة خديت هذا بال vanille، هذا زيت الاساس بال vanille، كان عندي ديال الحامض كنديرو في الدوش، كنعطر به بزاف ديال الحاجات. هذا كديرو في ال diffuseur ولا هكا في ال douche papier toilette، كتبقى الريحة فنه، ولا في les tapis. راه كاينين عنده اشكال وانواع. خديت هنايا نجبد هادو، خديت هنا لقيت عنده هادي، خديتها هكا باش نجربها. عنده عطر الامير وعطر الاميرة. خديت هاد المرطب راه درتو هاد الصباح، زوين بال coco وفيه بحال واحد اللوين خفيف، مرطب الشفاه. هانتوما خدمتو هاد الصباح، شفتو هكا كترطبي به les lèvres ديالك، شي حاجة طبيعية. خديت البنات الزعفران شعره، راكم عارفين العيد كبير على الابواب، كتبغي ديري هكا في اللحم دغمار، اللحم البرقوق، وشحال من حاجة كيصلح ليه. هادي دايرة 30 درهم، ولكن راه كتاخدي الزعفران شعره على حقو طريقو، راه غير من الريحة ديالو واحد الريحة فنه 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 فنه. كاين الزعفران اللي معاك كتحلي كتضرب الريحة، هذا معاك كتحلي معاك كتضرب الريحة، زوين هذا، خذوه بعينكم مغمضين، vraiment راني جربته، ماما حتى هي جرباتو. الزعفران شعره ديالو راه حر 100%. ديت هذا هو الجديد، هذا باش بغيت نفطر هذا الصباح، بحال الكوكتيل، فيه اللوز، فيه l'acajou وفيه ال pistache. راه تقدروا تمشيو تما وتذوقوا، vraiment فن. انا دقتو طحت في الغرام ديالو. فيه الطريفات، كتذوقي الطريفات ديال اللوز وديال l'acajou وديال ال pistache، كتذوقيهم زعما غزال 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 غزال. كيتخلط راه حتى هو بالعسل ديال الليمون. قطانيش هانتوما شوفوا البنات الطريف ديال ال pistache، شفتوا كتشوفوا هكا الطريفات ديال ال pistache، ديال l'acajou، ديال اللوز، هانتوما. غزال هذا، ذوقوه وردوا عليا. شي حاجة د النخوه ديال تبرعي راسك. انا هو باش غنفطروا. هانتوما راه كيبانوا لكم الطريفات، شفتوهم كيكون croquant. شهيتكم ما يسيروا عنده. sinon البنات اللي كيقولوا لي امل حنا راه ما كاينينش في اكادير، كنديروا راه كيدير التوصيله للبنات فين ما كنتو في المغرب وحتى برا المغرب. البنات اللي كاينين برا المغرب في الدول الاخرى راه كيدير التوصيل. البنات غن partager معكم شنو خديت. صراحة كان le choix، وحتى الاثمنه راني حاولت نصور لكم اخرى، ما يمكنش نصور لكم كلشي وانا مع الدراري. شوف كنبري، درت l'écran وليت كنبري. المهم اول حاجة لقيت هذا promotion حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونفرشهم معاكم. هذه مده وانا كنقول خاصني شي drap جديد، خاصني شي drap جديد. ان شاء الله راه قريب ن partager معكم واحد المحل لقيت عنده فيه ميزات واعرين. المهم خديت هذا من LC Waikiki، هذا كان برومو كان ب 329 ردوه ب 219. ها هو كيفاش كيجي. ان شاء الله غير نفرشو ون partager معكم. خديت معاه هاد drap housse هادي في ال rose باش تماشى معاها، فيها وريضات هادو نتوما كتبان زوينة. واش غتصبر في التصبان ولا لا؟ هذاك هو السؤال. هانتوما شفتوا في ال rose، ما عندي الصراحة هاد اللون هذا كيجي بلاستيك. بالنسبة للدراري ما بقاوش عندهم نهائيا الحوايج ديال الصيف. اغلبية الحوايج انا كناخذ للدراري من اوركسترا ديفاكتو، هادو مجرباهم غزال ال qualité ديالهم. بالنسبة ل LC Waikiki قلت اجي نضرب فيها دوره وكلشي. باش زوينة LC Waikiki كنلقى شوية matchy matchy. المهم خديت الايوب هاد التيشيرت هذا كيجي هكا rayé في واحد اللون بحال الكاشير. هذا كان داير 44 درهم. ها هو كيفاش كيجي. من بعد كيفاش دايرة ال qualité في التصبين وكلشي الله اعلم. خديت هذه الايو الزياد، ها نتوما راه كيجيو matchy matchy، شفتوا زعما. وخديت ليهم حتى هذا matchy matchy، هذا حتى هو كان ب 49 درهم. ها هو كيفاش كيجي فيه هنا بحال الجويب، شفتوا. شوفوا les détails ديال التيشيرت كيجي بحال rayé. وزياد حتى هو 49 درهم، 49. ها نتوما خديت لزياد جوج ديال les lots ديال هاد ال underwear هذا، الملابس الداخلية. هادو كانوا دايرين ب 99 درهم، كانوا ثلاثة، راه لابس واحد دابا ملي دوش البارح. خديت الايوب هاد التيشيرت هذا، شوفوا ليا يا اختي على البولو. شوفوا كيفاش كيجي فن، حمقني فراسكم. زياد ما كيحملش يلبس les polos وكان عيا فيه، ما كيحملش les polos. المهم ايوب ما حتى انا اللي كنتحكم وانا اللي كنختار، راني كنلبسو دابا على ذوقي. ملي كبرت هو ديك الساعات يحن الله. هذا كان ب 79 درهم، زويون واخا الثوب ديالو شوية رقيق. هانتوما راه يبان لكم بحال كيبين شي شوية، شفتوا، ولكن ديال الصيف دابا راه داخل الصيف. خديت ليه هاد ال short bleu lin زوين، راه خارج دابا le lin على tendance. هاد الشورت هذا شوف كيجي فن. خديت ليه معاه هاد التيشيرت، ما كانوش ensemble، انا اللي درتهم. كيجي مع هاد التيشيرت هذا، هاد Lion King. هانتوما كي جاتكم اختي، كي جاتكم اللبيسه. خديت لزياد هاد اللبيسه هادي ensemble فيها هاد التيشيرت، راكم عارفين العشق ديال زياد مع les dinosaures. هانتوما كيجي زوين. وخديت ليه حتى هو short bleu lin فن، هذا شفتو ملبسينو المانكان حمقني. هانتوما الجويبات باش شنو تاني خديت؟ صافي مسكينه ما خديت والو. نوريكم السويك. هانتي اختي خدا هاد السويك هذا حتى هو من LC Waikiki، كان حامق عليه. دابا جاي الصيف داكشي ديال السفريان. ايوا صافي هادشي اللي خديت. ما كان غادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، نتلاقى معكم فيديو جاي. ما تنساونيش ب les likes. السلام عليكم.